وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وبعد. قال الله العظيم في كتابه الكريم: هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الأبصار. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. كل حادثة مهما كانت صغيرة فإن فيها عبرة. من الناس العاديين إلى الرجال العظام، كل حادثة تقع فيها عبرة. كل حركة منه، كل سقطة، كل صعدة، كل نزلة، كل ربح، كل خسارة، كل انتصار، كل هزيمة، في عبرة. عبرة ماذا تعني؟ أنك يمكن من كل حادثة تكتشف معادلة من معادلات الحياة، سنة من سنن الله. حينما نقول سنة الله يعني طريقة الله في إدارة الكون. الله عنده طريقة يدير بها البشر ويدير بها هذه الحياة. من خلال الحوادث تستطيع أن تكتشف هذه المعادلات، مثل ما الأطباء من خلال مراقبة مرض معين وتحليل مرض معين ومراقبة استخدام الدواء يكتشفون المرض ودواء المرض. هاي الأمراض من وين اكتشفها البشر؟ من مراقبة، يعني معالجتها وعلاجها من مراقبة الحدث. شافوا وفرضوا واحد إذا طلع في الشارع وهواء بارد يصير عنده وجع في بلاعينه، يبدأ بالسعال، فقاموا يراقبون فتبين الإنسان يستبرد، أعضاء الإنسان تستبرد. هذه الآن من الواضحات عندنا، لكن هي في البدايات ما كانت واضحة. وحتى أن باستور الذي اكتشف الميكروب، من وين اكتشف الميكروب؟ شاف واحد عنده مرض، شخص آخر يجي يصافحه نفس المرض يصير عند هذا. ما كان يجي في بالهم ما دام يد هذا ويد ذاك جافتان لا يمكن أن ينتقل الشيء إلى شيء، كان في بالهم ما يصير. الآن تعرف أن الأنفلونزا عادة ما تنتقل بالمصافحة. من عنده الأنفلونزا ويلمس أنفه فمه يعطس، فإيده تصير فيها ميكروبات أو فيروسات الأنفلونزا، يصافح شخص ثاني فذاك بدون ما يغسل إيده بالصابون الذي يقتل ويوخر وينظف الميكروبات والفيروسات، ما يستخدم الصابون، ياكل بيده نفس المرض ينتقل له. كما في الأمراض كذلك فيما يرتبط بمعادلات الحياة.
الحياة مثل جدول الكلمات المتقاطعة. في شايف بعض الناس عندهم هواية ما من جريدة أو مجلة يشتريها إلا ومباشرة يروح على جدول الكلمات المتقاطعة، فيجيب لعلامة فرد كلمة، معنى فرد كلمة، إشارة إلى فرد مدينة، يقول هاي الحروف 5 حروف بيها لازم تخلي كل حرف في مكانه. إذا ما خليت كل حرف متناسب في مكانه، العمودي ما توافق مع الأفقي، أنت ما حليت جدول الكلمات المتقاطعة بشكل صحيح. الحياة كلها جدول كلمات متقاطعة، الحياة كلها قوانين، الحياة كلها معادلات، لازم المعادلة تعرفها. إذا ما عرفت معادلات الصحة والسلامة، غسل اليد بالصابون، تجنب الطعام الفاسد وإلى آخره، تصاب بمرض في جسمك. لكن إذا لم تعرف معادلات الحياة تخسر روحك، وربما تخسر دنياك وتخسر آخرتك. أكو معادلات، هاي المعادلات مو بالضرورة مادية، معادلات معنوية. إذن كل حركة وكل حادثة فيها عبرة، لكن ما أكثر العبر وأقل الاعتبار، كما يقول الإمام علي سلام الله عليه. العبرة ليش قالوا لها عبرة؟ لأنه تعبر مما ترى إلى ما لا ترى. يعني يوم اللي كان قاعد تحت الشجرة وشاف تفاحة انقطعت من الشجرة، كل الناس كانوا شايفين أن الفواكه تنقطع من الأغصان فتسقط على الأرض. هذا إسحاق نيوتن قام يفكر، هاي التفاحة انقطعت من الغصن، ليش ما صعدت فوق؟ ليش نزلت جو؟ ليش؟ من هنا توصل إلى وجود الجاذبية في الأرض، أنه الأرض تجر الأشياء نفسها. ارمي فرشي يسقط. الطيارة اللي تطير في السماء إذا توقفت محركاتها بالنتيجة تسقط. لكي تصعد إلى السماء بحاجة إلى طاقة، سواء طاقة أجنحة الطيور أو طاقة النفاثات في الطائرات أو طاقة تبذلها أنت تصعد على الدرج. لكن النزول ما يحتاج إلى طاقة، لأن الجاذبية تجر الأشياء. لولا أن إسحاق نيوتن عبر مما رأى إلى ما لا يرى لم يكتشف الجاذبية. حتى هاي الجاذبية في البداية كانوا يقولون أكو أمواج غير مرئية تجر الأشياء، بعدين اكتشفوا لا، سبب وجود الجاذبية في الأرض حركة الأرض، دورانها حول نفسها تسبب انجذاب الأشياء إليها. ألا ترى أن السيارة في حالة الحركة يوم الدواليب تتحرك، التايرات تفتر تجر وياها الغبار والأوراق الصغيرة وقطع الخشب الصغيرة، لكن إذا هي واقفة ما تجرش نفسها، ما تجرش. زين، نقول في كل حركة وفي كل حادثة عبرة، ومطلوب منا أن نعتبر، مو بس نطالع الأشياء الموجودة بس. الإمام علي عنده كلمة جميلة يقول: الدنيا منتهى بصر الأعمى. مثل واحد أعمى ما وراء عينه ما يشوف شيء، ما يشوف. الدنيا بالنسبة إلى الذين عندهم الأبصار ولا يعتبرون منتهى بصر الأعمى. زين، كل حادثة فيها عبرة، فكيف بالحوادث الكبرى؟ مما لا يشك فيه أن ما جرى بين النواويس وكربلاء، هذا المكان الذي قتل فيه الإمام الحسين، هذه مو كربلاء. نواويس منطقة الحر، كربلاء كانت في طرف آخر. وكربلاء كلمة
مو عربية. كربلاء يعني أرض القربان، تسمية من الله لهذا المكان. بين النواويس وكربلاء جرت حادثة من حيث الزمن نصف نهار، يوم اللي صار العصر الإمام كان مقتول، ومن حيث عدد القتلى في أصحاب الإمام الحسين هو 73 شوية أكثر هالمقدار. لكن كانت حادثة كبيرة من الحوادث الكبرى في الكون، مو من الحوادث الكبرى في الأرض، بدليل نتائجها. أول نتائجها نهضة الحسين انتهت إلى شهادته، أما بالنسبة إلى العدو فشهادة الحسين انتهت إلى نهايته. معقول إمبراطورية تحكم المعمورة من الأرض، إمبراطورية اشتغل لها معاوية بن أبي سفيان قبل موته ب7 سنوات، شغل الدولة الشاغل كله تعيين يزيد خليفة لمعاوية. 7 سنوات كل موارد الدولة، كل شغل الخليفة أنه كيف يعين يزيد ابن معاوية ابنه خليفة على المسلمين. وبداية القضية من وين؟ معاوية لأنه بقى في ولاية الشام فترة طويلة من الزمن، مد جذوره في الشام، فتمرد على الإمام علي. هو مجرد والي، وكان واليا على بلاد الشام حتى حمص وحماة ما كانت ضمن دائرته. في عهد الخليفة الثاني تعين، في عهد الخليفة الثالث وسع دائرة نفوذه، حمص وحماة وهي المناطق انضمها إليه. مجرد والي من الولاة. 50 دولة كانت بيد الإمام علي سلام الله عليه، واحدة من عدد بلاد الشام تمردت عليه، بقية البلاد بيده. لكن لأنه بقي فترة من الزمن قدر شلون يرتب أموره. الناس سوى دعاية عندهم أن علي بن أبي طالب ما يصلي، لذلك حينما قتل الإمام علي تساءل أهل الشام، وهم الذين خبروا شجاعة الإمام في صفين وكادوا أن ينهزموا، وقتل منهم مقتلة عظيمة. كيف؟ من قتل علي؟ قالوا قتله واحد من المرجم. منو هذا؟ البطل؟ لا بابا، هذا مو بطل، هذا من أقل الناس شهرة ومعرفة من قبل الناس. الإمام علي هو قال يقتلني رجل خامل الذكر، ما ينعرف إلا بقتله. شلون يقدر هذا يقتل هذا البطل؟ قالوا قتله في حالة الصلاة. أو كان يصلي علي؟ تعجبين أن علي يصلي. لذلك معاوية من تجربة نفسه عرف أنه الولاة ما لازم يعينهم فترة طويلة من الزمن. كان بين مدة ومدة يغير الوالي، يشيل هذا يحط ذاك، يشيل هذا يحط ذاك. لذلك بالتاريخ تقرأ فلان كان والي من قبل معاوية على المدينة، فلان ثاني والي من قبل معاوية على المدينة، فلان ثالث والي من قبل معاوية على المدينة. كان يبدل. مغيرة بن شعبة معين والي على منه؟ على وين؟ على الكوفة. بعد مدة راد يغيره، دز له رسالة بعزله. مغيرة بن شعبة يريد يبقى والي، جمع جماعته، جمعهم، قال لهم هذا معاوية ده يعزلني، وذول مستفيدين من عنده، محصلين على أموال، محصلين سلطة. يعني شنو؟ سلطة يعني مال، سلطة يعني جاه، سلطة يعني جنس، سلطة يعني كل شيء، خاصة في ذاك الزمن لا ديمقراطية ولا هم. يحزن، قال هذا معاوية ده يعزلني، فأريدكم كلنا نجي نروح يم معاوية. لما تدخلون علي أنا ما أجي وياكم، ادخلوا عليه قولوا له السلام عليك يا رسول الله. هو راح يم يزيد، قال له يزيد شفت شنو صار بعد الخليفة الثالث؟ دماء أريقت، حروب صارت. هسه ما قال احنا سوينا، هم اللي سووا هاي الدماء، هم اللي رفعوا قميص عثمان. حتى ما يصير هذا، أنا أعتقد أبوك لازم يعين خليفة.